السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ يا رب تكونوا بخير وفي افضل حال. النهاردة ان شاء الله جايه لكم فيديو جديد، وباذن الله هنعمل مع بعض وصفة جديدة. وصفتنا النهاردة وصفة سهلة وبسيطة جدا جدا، واحلى ما في الوصفة بتاعتنا كمان ان هي طعمها كويس جدا، وكمان بتشتغل على منطقة الجوانب والارداف ومنطقة البطن. الناس اللي عندها بطن ودايما بتشتكي انا جسمي كويس وعندي بطن، ده ان شاء الله هتشتغل على الجوانب ومنطقة البطن، هتنزل معاكي كمية دهون عالية جدا. عايزه اقول لك كمان ان هي بتزود معاكي معدل الحرق بطريقه سريعه جدا جدا. يعني الناس اللي قاعده ما بتشتغلش، او الناس اللي هي دوبك حركتها بسيطه، ديت هتخلي جسمك مكان حرق طول ما انت قاعده او طول ما انت نايمه، ده ان شاء الله هتخلي جسمك يحرق لوحده. وعايزه اقول لكم كمان ان الناس اللي هي دايما عندها غده او عندها كسل في الغده بمعنى اصح، جسمها ما بيحرقش، ده بتزود معاها معدل الحرق وبتخلي جسمها يحرق طبيعي. كمان بتسد معاكي الشهيه. تمام. طيب ايه تاني في الوصفه بتاعتنا حلو النهارده كمان؟ ان هي ما بتخليش الدهون تتراكم معاكي مره تانية ابدا. النهارده هنعمل كوبايتين، يعني هنعمل وصفتين. وصفه ان شاء الله هناخدها كده بعد الفطار، ووصفه بتاعتنا التانية ان شاء الله هناخدها قبل السحور، وهقول لكم تاخدوها امتى. عايزين نبدا شهر رمضان، فرصه يا جماعه ما تتعوضش، نبداه بدايه صح. باذن الله عايزين نخرج من رمضان كده واحنا راضيين عن جسمنا وراضيين عن مظهرنا. فاحنا ان شاء الله هنتبع مع بعض كده خطوه خطوه، ونشوف الفيديو برضو مع بعض كده للاخر علشان تستفادوا منه على قد ما تقدروا تستفادوا، ان شاء الله هتستفادوا. يلا كده يا جماعه نحط لايكات كتير للفيديو، عايزه كل حبايبي ومتابعيني يحطوا لايكات كتير للفيديو، ويا ريت كمان يشيروه علشان ان شاء الله الفايده تعم مع الجميع. ويلا بينا كده يا جماعه نشوف اول وصفه النهارده هنعملها عباره عن ايه. بصوا بقى يا جماعه، احنا دلوقتي هنعمل مع بعض اول كوبايه ان شاء الله هناخدها بعد الفطار. مش هقول لك خدها قبل الفطار علشان ما تذنبيش نفسك وتقعدي تستني شويه، لا، هناخد الكوبايه بتاعتنا النهارده هتبقى بعد الفطار كويسه جدا، تقدري تاخديها بعد الفطار بساعه هتبقى ممتازه جدا جدا. وصفتنا النهارده ان شاء الله هنحتاج فيها للشاي الاخضر. تمام. الناس اللي ما عندهاش الشاي الاخضر تقدر ان هي تستخدم الشاي الاسمر عادي، يعني عشان بس ما تحتريش، مش شرط الشاي الاخضر يا جماعه، بس انا بقول الشاي الاخضر لان هو كويس جدا جدا. اي دكتور اما اي حد بيروح مثلا للدكتور ولا حاجه يقول له دايما داوم مع الشاي الاخضر، فانا عشان كده عملنا في الوصفه بتاعتي شاي اخضر. لو متوفر عندك استخدميه، مش متوفر عندك وعايزه تعملي الوصفه اعملي الشاي الاسمر عادي، مفيش اي مشكله. فانا اول كده مكون هناخد كده الباكو من الشاي الاخضر وهنحطه في الكوبايه بتاعتنا. طبعا يا جماعه كلنا عارفين ان الشاي الاخضر فيه مضادات اكسده كويس جدا جدا في عمليه الحرق. هنعمل كوبايه. طبعا اما بنيجي نفطر بنشرب اي شاي بقى، يعني دي طبيعتنا، طبيعه الشعب المصري كله يعني عامه. بعد كل وجبه لازم بشرب كوبايه الشاي، فانا بدل ما اشرب كوبايه شاي عاديه لا هعمل كوبايه شاي اخضر. وانت برضو تقدري ان انت تعمليها كوبايه شاي عادي خالص مفيش مشكله، بس المهم عندي المكون اللي انا هحطه على كوبايه الشاي علشان يزود معايا معدل الحرق. فهنبدا كده نحط عليه الميه المغليه اكني بحضر كوبايه شاي عاديه خالص بالشكل ده كده. ده كده الموضوع ما خدش مني ثواني. نقلب كده اهوت اهو، مش هحط سكر ولا هحط اي حاجه خالص. عندك سكر دايت ممكن تحطي، ما عندكيش اشربها كده عادي مفيش اي مشكله. طبعا زي ما قلت لك تقدري تستخدمي الشاي الاسمر العادي اللي انت بتشربيه مفيش اي مشكله، حسب رغبتك بقى، تشربي تقيل تشربي خفيف على حسب رغبتك. بس المهم عندي المكون اللي انا هحطه ده. بصوا ده ورق اللورا او ورق الغار زي ما انتم شايفين، ده المهم عندي في الوصفه بتاعتي. مش هتفرق معايا اذا كان شاي اخضر او شاي اسمر، اللي هيفرق معايا كله هو ورق اللورا اللي انتم شايفينه ده. تمام. هنحط منه، انا معايا ورق صغير هنحط كده 3 ورقات كده اهوت، وده كمان ورقه. انا حطيت بس علشان هو ورق صغير حطيت منه ال3 ورقات اهو. ورق الغار ده يا جماعه له سحر رهيب جدا جدا، حاولوا ان انتوا تجربوا الوصفه وان شاء الله مش هتندموا. له سحر رهيب جدا في نزول الوزن وحرق الدهون، كمان بينزل الدهون العنيده. احط عليها كده اهو واسيبها كده حوالي 5 دقايق، وبعد كده ان شاء الله هشربها. ودي كده اول كوبايه جهزناها مع بعض. دي يا جماعه الكوبايه اللي احنا ان شاء الله هناخدها بعد وجبه الفطار بنص ساعه او بساعه على حسب رغبتك انت. نحطها كده على جنب لغايه ما تبدا ان هي تهدى معايا، وورق الغار يتفاعل مع الشاي الاخضر علشان تدينا نتيجه كويسه.
تعالوا بقى كده مع بعض لغايه ما تهدى شويه. هنحضر الكوبايه اللي احنا ان شاء الله هناخدها قبل السحور. وتعالوا كده يا جماعه نشوف مع بعض الكوبايه التانية. حاجه سهله جدا برضو، مش هنحتار ولا هنستغرب. ده كده معلقه كمون، الكمون الخشن عادي موجود في قلب مطبخنا، كلنا بنستخدمه. وطبعا كل الشعب او كل الناس عامه عارفه ان الكمون له سحر رهيب جدا في نزول الوزن. عشان كده انا بفضل الكوبايه دهيت ناخدها قبل السحور. هتسد معاكي الشهيه، كمان هتحرق معاكي الدهون وهتنزل معاكي كميه دهون كبيره جدا. ناخد كده معلقه واحده بس. طبعا يا جماعه انا بفضل في الوصفه بتاعتي الكمون الخشن، بس الناس اللي هتقولي طب انا ما عنديش الا كمون ناعم، هقول لك استخدميه مفيش مشكله، بس الافضل والاحسن الكمون الخشن. تمام. هننزل عليه برده بكوبايه ميه كده اهوت، كوبايه ميه مغليه كده اهو. وصفتين ما خدوش مني اي حاجه خالص، سهلين جدا وسهل ان انا اقوم احضرها. ده الكوبايه بتاعتي جهزت مفيش فيها اي مشكله اهيت. هقوم مغطيه عليها لمده 5 دقايق، وبعد 5 دقايق هنعمل ايه؟ هنقوم شايلين الغطا كده اهوت، وهجيب الليمون العادي اهو بصوا، وهاخد نص ليمونه اهو. احط دي كده على جنب، ونبدا ان احنا بعد ما الكوبايه بتاعتي تهدى شويه هقوم حاطه على عصره ليمونه بالشكل ده كده. وطبعا يا جماعه كل الحاجات اللي احنا عملناها ديت بدون سكر، بدون اي حاجه خالص. عندنا سكر دايت مفيش مشكله، بس طبعا كوبايه الكمون هشربها بالطريقه ديت، مش هينفع ان انا احط عليها سكر. واقوم مقلباها كويس كده اهو. حتى لو انتوا لاحظتوا هتبصوا تلاقي اللون بتاعها اتغير بعد ما حطيت عليها الليمون. طب هشربها بقى امتى؟ هشربها كده قبل السحور بساعه، بيكون افضل واحسن قبل السحور بساعه. ليه بقى بساعه؟ علشان يسد معايا الشهيه، يحرق معايا الدهون، كمان هيزود معايا معدل الحرق. حتى طول ما انا نايمه ولا حاجه هيزود معايا معدل الحرق، هتبقى كويسه جدا. هنستمر على الوصفه ديت لمده اسبوع واحد بس، وان شاء الله هتشوفي النتيجه. علشان الوصفه تظبط معاكي ده كده يا جماعه الكوبايتين اهمت زي ما انتم شايفين. علشان الوصفه تظبط معايا وتجيب معايا نتيجه كويسه جدا، انا متاكده ان هي ان شاء الله هتجيب معاكي نتيجه كويسه. بس اهم حاجه نستغل يا جماعه شهر رمضان، وده ان شاء الله فرصه مش هتتكرر، فرصه ما بتجيش الا في السنه مره واحده بس. نستغلها صح علشان نخرج منه كده واحنا راضيين عن نفسنا وشكلنا ومظهرنا وكل حاجه. نعمل ايه؟ مش هنخسر حاجه لو قللنا شويه في السكريات وفي النشويات والكلام ده كلته، نقلل منه. كل حاجه ما بقولكوش احرموا نفسكم من حاجه، بس نقلل شويه. قللنا شويه مع الكوبايتين دولت لمده اسبوع، اتحداكي ان انت كل يوم هتنزلي كيلو دهون او كيلو وزن بمعنى اصح. هتخرج هتلاقي بطنك مسطحه، مفيش لا كرش ولا في جوانب ولا ارداف، وجسمنا زي الفل. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى يا رب يكون عجبكم. ولو عجبكم ان شاء الله ما تنسوش تحطوا لي لايك للفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.